اش بان لكم الخوت في هاد Ligue Cup، هاد كاس افريقيا جديده، هاد السوبر اللي ولات جديده، دغيا تلعبات ال aller-retour بيناتهم 3 ايام. الترجي، الوداد والاهلي وماميلودي سان داونز، هادو راهم المرشحين. الربعه الاخرين راه غير جابوهم باش خصك معاهم تلعب، بحال خصك شي جول، بحال l'entraînement ديال شي فرقه، خصك ديما 11 اخرين كيكونوا هما ماشي titulaires. ما عليناش. فالوداد ال aller راه لعبت مع الترجي وربحت 1-0 quand même. دابا الوداد راني بغيت نتكلم عليه هو ديك البداية ديال واحد النهايه، فاش سكرات العصبة ذاك العام، الموسم اللي فات مع الاهلي، والمدرب مشى داك البلجيكي. واصلا الوداد مرات بواحد الازمات، اربعة ديال المدربين، داك التونسي النفطي وزيد وزيد، بن عبيشه واحد الايامات جا ضرب bricole. فالوداد بدات بداية جديده، والداودي مشى والحسوني مشى والتكناوتي مشى، بقاو الركائز، باقي جبران، باقي فرحان، فرحان وزولا المستوى ديالهم طاح شويه. فالوداد التكوين، اعاده التكوين، والمدرب جا جديد عادل الرمزي، وما عمره كان مدرب، كان هو مكون، وتجربه جديدة ديالو في المغرب وفي افريقيا. ومع ذلك راه الوداد اللي ربحات الماتش الجاي ديالها في البطولة غتولي هي الاولى، لانه بركان تعادلات، ربما كنظن مع المغرب فاسي. فهاد كاس افريقيا التنظيم ديالها زوين، لانه ابو ظبي، الاذاعة ديال ابو ظبي دخلت حتى هي ال domaine، وراك شفتو جابت الاستوديو التحليلي الداودي رشيد، تحية ليه بهذه المناسبه، اسطورة من اساطير الوداد. داروا ليه بحال داكشي ديال كاس العرب، كاس العرب اللي كان فيه الديربي الشهير ديال الوداد والرجاء ديال 1-1 في 4-4، ومع ذلك الرجاء اللي دازت. اذا هاد ال médiatisation وهاد الشهرة à part beIN Sport والعصبه الافريقية راه هي المهمه. المهم هاد la coupe هذا كيبان لينا ماشي لقب، هما كيجربوا فيه وفيه الفلوس، كنظن بين 4 المليار وحتى اللي غيوصل لل finale، وغير ال demi-finale، ال demi-finale راه واقيلا 400 مليون. انت رابح رابح، غير هو بريستيج الا ديتيه اول مره. والكاف كتجرب، بغاتو يصدق ويولي لقب officiel. والوداد لعبت bon match، غير هو والباره على الاقل الوداد كان خصها تضرب جبيوته، وماشي كان خصها تضرب جبيوته، كانت غادا تخرج 2-0 ال paquet ديال ابو الفتح ولا 3-0. ابو الفتح راه ماشي نقول نواقص، حنا كنتمناو يرجع المستوى ديالو ديال العام الاول. فكنا كنعرفوا راه ابو الفتح واحد عامين هو جالس، لانه جا فرحان وبيان وكان اشرف داري وجا زولا. ما عليناش. كنتمناو عادل الرمزي يزيد يحفظ الفرقه، دابا راه حفظها، ونجم بغينا يعاود يرجع ال niveau. دابا راه اللعابه كثار في الوداد، واخا مشاو شي وحدين راه جاو شي وحدين. الجول ديالنا موطيع تبارك الله عليه. دابا الماتش التاريخي خصو يكون في ال retour، عندك حساب مع الترجي زقلتيها. التعرابيت الوداد كانت fort على الترجي في d'honneur fort، ولكن 1-0. الترجي باقي عندها الحظوظ ديالها، وحتى الماتش ديال الاهلي مع سان داونز راه باقي فيه الامل. يعني هاد الفرق بربعه بهم باقي فيهم الامل، وكنتمناو الوداد تزيد تطلع ال niveau ويكون شي ماتش تاريخي في ال retour. شوف دابا المدرب واش يلعب كله اللور، واش تلعب الدفاع. بعض الخطرات كنشمو بانه كاين شي اخطاء بسيطه. سامبو كنضرو، يعني سامبو في الماتش ديال الترجي دخل هو والزبره الحيمود، يعني دخلوا شوية معطلين بواحد 5 دقائق ولا 10 دقائق، كان ممكن يدخلوا قبل. وهذا ما كان خصنا 10، الوداد خصها 10 وخصها 9. الشرقي البحري راه بدا كيتقاد، غير هو بحال اللي كان خصي بحال ديك ديال الراس كان خصو يخشيها. اللعب ديالو، ال domaine ديالو، يعني l'avantage ديالو، السلاح ديالو، يعني داكشي هو اللي كيعرف يدير، هو اللي جاه ضربات البار. كنتي تمشي ب2-0 3-0 وتأهل ال finale، وربما الاهلي غادا دوز. والحساب ديالك مع الاهلي، عندك حساب مع الترجي وعندك حساب مع الاهلي، وسان داونز عنده حساب مع الوداد، شي عنده حساب مع شي. والله يدير لي فيها الخير. وكنتمناو الوداد، حنا كوداديين وكالوداد ممثل المغرب، كنتمناو دي هاد la coupe باش يزيد المغرب يبقى يزدهر. فهادشي دابا اللي كيدير ديال تنظيم كاس العالم، تنظيم التظاهرات، غينظم كاس افريقيا، المنتخب في قطر في كاس العالم حياح. بغينا نديو كاس افريقيا، بغينا الفرق ديال المغرب ديما يبقاو مزيانين، واخا الوداد ديال الوحيدة اللي كاينه في العصبة هذا العام. وهذا ما كان. والعملود، تحية للعملود اللي عاود رجع ال niveau ديالو، عطية الله شوية بدا كيرجع، الاظهرة عند الوداد مزيانين، وهذا ما كان.